يعني اذا ودك تصليح بيسيات وشي زي كذا اتصل على 037 038 اذا ودك تصلح البي سي حقك. السلام عليكم ما تسجد ميزو، عدنا اليكم من جديد. اوكي، لعبة منوعة، واللي يتساءل عن مسألة ردة اليوم في ردة وش راح تسوي؟ خلاص عندي نسوي خريط وراح نبدأ. اوكي اذا بدكم الجزء الثاني من اللعبة راح نشوف دعميكم. انا خلاص انا متفرغ. اوكي وش راح اسوي؟ هو في ايميلات. هاللعبة اظن تشبه الهاوس فليب شوي، يعني بتطور في حقك وفي نفس الوقت تصلح تصويت الناس. ترى اول مرة اجرب انا دواعي ولا دواعي. You have money in اوكي تحركت شوي. اوكي الحين عندنا البي سي الجديد راح نحطه هني وراح نبدأ نصلح محاكي تصليح البي سي ات. بلوك البي سي كيبل راح نحطه هني، فيها شوي تركيز، شوي احتراف وانا افهم في الاشياء زي كذا. اغنية مرة حلوة. دريالي الشيء الحلو اني فيني العب بالماوس، يعني ما استحق الكيبورد ابدا. ف يا ماي نيجا شوف البي سي شغال. يلا اكثر شيء يخبر لما تغني اغنية وانت حافظ الفروض حاجة تخبط فيه، اخترع اشياء فيروس كانت. اوكي البي سي فيه فيروس. هاي اوكي الوضع طفشي. لما اغني يعني انا الوضع طفشي راح اسوي ستارلينج بالبي سي. وقت جديد فود في كمبيوتر فيزيكي. يلا شاء تقبلون اوكي البي سي شغال حلو. الحين راح نحي الباور، نرجع الكيبل راح نشوف. great no gesture no space good. مثلا البي سي تم ماينج. اوكي هذا كتبلي بس الحين راح نبدأ الجد والابن والخال والعم. السماجة مو حلوة. اوكي السماجة مو حلوة. لما تسوي اشياء سامجة ابلع لايك اوكي لا تقول لي يوتيوب لا تخبص نفسك كوبي رايت. انا اغني وليس المخرج. يوتيوب لا تخبص يا يوتيوب. تسوي كوبي رايت. انا اغني
صوتي حلو جدا. اوكي انا ناوي اغير الخلفية دي، الخلفية تعبانة صح، متعوب عليها الخلفية. اوكي فور لايك متعوب عليها الخلفية. ناوي اغير الكرسي ده، راح اغير كتير اشياء كده. الخلفية زي الخرا، اسف على الكلمة. ممكن هيك حلو، هيك وشي. شكرا يا لمبتي العزيزة. اوكي ناوي اغير لون اللمبة مشان تصير بيضة مشان نخبط شوي. بين الله داي. اوكي انا ماني فاهم شيء. اغنية حلوة، اغنية حلوة. هيك اسوي انا بالماوس، ماوس زي الخرا، كيبورد زي الخرا. ها فأظن أن راح أختم هني، لأن ما في كثير أشياء. الوضع الطقسي يعود إليكم، كان لازم نتعدى الوضع الطقسي. أوكي نسوي طبقة أولى هني. ترى التصليح صار مرة صعب أمانة، وفي سيت اب ثاني يعني أظن لازم نسويه. كيف هيك دي ما نقدر نحول دي. راح نكمل نصلح هذا ونختم الحلقة، لأنه فشت صراحة. راح نسوي ده لأن أنا ما أحب الألعاب فيها إثارة وحماس وكذا. ما أحب الألعاب الطقشية فيها شيء. لا فيني نسوي كويس. اوكي راح كده أنا ماوس زي الخرا. في حياتك تبقى ماوس زي الخرا. حلو. نقفل دي وهيك البي سي، يعني بي سي جيمر جاهز، يكون جاهز. إذا ودك اتصل على الرقم 037 سوف يحضر لك مصلح بي سي، وسوف يصلح بي سي بجودة احترافية وجميلة جدا. يعني اوكي يعني إذا ودك تصليح بيسيات وشي زي كذا اتصل على 037 إذا ودك تصلح البي سي حقك. اوكي اظن اني راح اختم هني. بس اذا ودك تصلح بيسيات وشي زي كذا اتصل على البيسي شغال. اتصل على 037 سوف يحضر لك مصلح البي سي حقك. يعني اتصل بيد ما تتصل بجوالك. ايوه معاي قريب ميزو.